Oh my god, my hair is crazy. okay، رح اعمل كعكة لانه شعراتي ما بيقطعوا. خلصت زومبا وشعري كتير يعني beautiful. Please ignore the mess. Hola everyone، اليوم makeup challenge، no mirror makeup challenge. انا ما بحياتي عامله ميك اب بلا مراية، عن جد ما بحياتي، so ما بعرف كيف بده يطلع معي. I have no idea. حاسه حيطلع شي كارثة. Let's hope انه حيكون منيح. Anyway، انا كثير محمسه. هلا رح ابرم في هذا ال screen اللي بقدر اشوف حالي على الكاميرا هون. هلا عم طلع فيها، so حابب برمها، اكيد ما رح تكون موجودة، no cheating. وشو كمان، ما تنسوا تعملوا لي follow على انستغرام وسناب شات. خلينا نبلش. okay، عم ببرم عم ببرم ال viewfinder. okay، خلينا نتاكد انه عم تعمل filming. I think we're good, guys. ما في مراية قدامي، what the heck. okay، شفتوا طالع لهون كم حبة، فحاستعمل one of my favorite foundation اللي هو سموه second skin. رح احط pump وشوي، pump ونص. هلا بحس ال foundation ça va، بس ما بعرف. okay، يا oh my god، يا الله. بحس حالي كتير هبيلة، بس شو عم تعمل بحالها؟ منيح هون يا جماعة ولا لا؟ قد ايه حاط؟ عم حس فيهم. الله، شو العلقة. okay، وين هون عم نخرج. عن جد الله يجرب حدا. okay، وين بعد ما حطيت؟ هون حطيت، حط بلا حطيت. يا الله، حاسة foundation بيقرف. okay okay، I think we're good ان شاء الله. ما بعرف. concealer سموا كمان. wow، حط، مش حاسة. okay، الله، شو هالعلقة، مش بعرف وين عم صيب. concealer فاتح. اكيد رح نحط powder ليضايلنا كل نهار، لانه اكيد بدي احطه انا كل نهار. okay، نستعمل Fit Me. بحس ال base هينة، انه مش هينة، بس انه الاغلاط ما بحسها بتبين كتير، عرفتوا كيف؟ ما بعرف، ان شاء الله. ما بعرف ما بعرف. قبل ما حك حاط bronzer هلا ما بعرف شو اعمل حواجبي. Oh my god، يا ما بعرف وين، ما بعرف هون. اهم شي نمشط كرمال نعمل blending. جرب ما علم كتير. هون لازم اطلع شوي. يا ما بعرف شو عم بعمل، ما بعرف شو عم بعمل. هون ولا هون؟ معلم. الله، خلينا نمشط احلى شي. okay طلعت لبرا. ما بزعل علم، ان شاء الله ان شاء الله ما يكون علم. الحواجب انا عرفتهم. okay هلا عم استعمل هيدا ال palette تبع Urban Decay ال Basics. رح استعمل اليوم اثنين palettes. عم بلش بلون كل العين ما فيه شيء. okay ويلي. okay حطينا اول لون. هلا على blending brush من Sephora حباخد لون اغمق شوي، اغمق. okay على ال crease وين؟ okay بعرف وين هون. okay بحس انه احسن شيء لازم اعمله انه blend. okay لهون، برافو، كملي منيح. ما بعرف. okay يا ما في شوف كيف بدي اشوف، ما بعرف منيح. حكمل blending صحة السلامة. blending brush اغمق، لون اغمق تاع ال crease هون. عم يحط؟ يا الله كيف بدي اعرف؟ okay blending brush الاولانية، blend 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 until your fingers bleed. okay هلا بدي احط لون بلمع على كل الجفن المتحرك. نقي هذا ال brush، عم نقي brush منيحة انه على اساس شو بده يطلع شغل بياخد العقل. okay بلا ما اطلع ال Naked حباخد اي لون؟ خلينا نحط maroon. اخد Snakebite هيدا زبين، ما معي viewfinder لاعرف. okay بس هول بيهرهروا maximum، يعني الله يستر. okay اوه okay هون ايه عم يحط. هرهر حط. okay okay بعد وينه؟ وين عم يحط؟ okay ان شاء الله. okay عمو blending بس للاطراف. okay ارجع اخد اللون استعملته، لون اغمق، pencil brush. wow okay اصلا بعملها بلا ما اطلع. اي شكتني. blending brush طويلة، حباخد لون افتح اعمله blending. هلا دق شو؟ يعني كلمة وحدة، الله يستر. يعني نحن انا واعية ما بيطلع منيح، كيف اذا انا بلا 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 مراية؟ يلا let's go. ما بعرف من وين بدي بلش. حبلش من هون، بحس اهين. ما بعرف وين خلص. يا ويلي يا حاسه فات بعيني لجوا. حلو عم يفوت على عيني. يا الله حاسه I messed it up so bad. خلينا نجرب بتنين. Oh my god, it's a terrible mess. حاسة انا طلع، حاسة ان هذا دق فوق، دق فوق. شو بعد ناقص؟ حطينا هيدا powder، bronzer. ما اخذ معي وقت اصلا. عادة ياخذ معي كثير وقت. okay okay، هون هون blend لما blush من زيت ال palette. ما حدا يجرب يعملها، don't try this at home. MAC soft and gentle، هيدي هينة or not. ماسكارا، نسيت mascara. Mascara وشو كمان؟ ماسكارا حمرا، brow gel مش بحاجة. ايه عم تحط حطيت. كثير صعب. عم يحط. Lipstick نقيت True Brown من كايدي، هذا من احلى الالوان عندي. نقيته غامق هيك كرمال بتعرفي بيلبق مع ال look. Okay لما، okay لما، okay okay هون. معلم. Okay wow. شوف حالي رح اجيب المراية. يا 3 2 1. شو هيدا؟ لك هال contour. Oh my God، ال eyeliner ليه مش معبيته؟ الايلاينر ما عبيته، بس هون ظابط. ايه please هيدي شو؟ Moral of the day، ما بحياتكم تعملوا ميك اب بلا مراية، او اذا عبالكم تطلعوا هيك. Okay guys، ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، ان شاء الله يكون ضحككم على القليل. انا كثير ضحكت على حالي لانه شكلي. Anyway ما تنسوا تعملوا subscribe اذا ما عملتوا بعد هون please. وبس، thank you for watching، adios.